إبراهيم عمر اللهم ارحمني بالقرآن واجعله لي إماما ونورا ورحمة اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمت وارزقني تلاوته الليل والأدهار والنهار وذكرني ديني الذي هو اسمه أمري وأصلي لدنيا التي فيها معادي واجعل الحياة زيا الموتى ورحمة لي من كل شر اللهم وخير الأمل وخير الثواب وخير الأولى من الجنة اللهم إني أسألك موجباتي رحمتك سلامك من كل إثم وعلي منا وانصرنا على من عادنا ولا تجعل مصيبتنا في علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرت له ولا هما الا فرجت